الجزيل للسيد رئيس المجلس الجماعي سميمو، السادة أعضاء ومكونات المجلس، فعاليات المجتمع المدني، الحضور الكريم كل باسمه وصفته والاحترام الواجب له. كلمتي ستكون مقتضبة. أشد بأيدي المجلس الجماعي في هذه البادرة التي انطلقت من المقاربة التشاركية، فالشكر الجزيل للمجلس بإشراك جل الفعاليات السياسية والفاعلين الاقتصاديين والتنمويين والمصالح الخارجية لأجل صياغة برنامج عمل هادف، وكما هو مسطر في شعار المجلس قابل للتنزيل، يعني برنامج عمل يلامس حاجيات وخصاص الجماعة والمواطن في جميع القطاعات. فأنا كل يقين أن المجلس الجماعي قادر، المجلس الجماعي سميمو قادر على صياغة برنامج عمل سيكون قدوة وسيحتذى به لدى الجماعات الأخرى، وكل يقين مرة أخرى أنه سيصل فيه إلى المبتغى وسيصل إلى نسب متقدمة في تنزيله طيلة يعني مدة هذا البرنامج العمل. خصنا ناخذ هذه الجماعه هي القاطره ديال التنميه في المنطقه، لانها محيطه بها واحد المجموعه ديال الجماعات، وبالتالي تتبقى الجماعه ديال سميمو هي الجماعه اللي خاصها تكون فيها المرافق الضروريه. تنظن ان الجميع راه ساهم في وضع واحد الرؤيه مستقبليه اللي غتجعل من المركز ديال سميمو مركز استقطاب كما قالوا الاخوان، مركز اشعاع وقاطره اللي غتجر معها الجماعات الترابيه الاخرى. وتنتمنى ان الاخوان يعني في الجماعات الاخرى يحدوا حتى هما هذا الحدو اللي داروا السيد الرئيس ديال المجلس بمعيه المكتب ديالو المسير، وانهم ياخذوا بعين الاعتبار الافكار والمساهمات والاقتراحات والمشاريع والمشاكل والمتطلبات ديال السكان بصفه عامه. انا عجبني حتى الاخ هذا اللي قال لك ودي راه بالنسبه للناس الكبار راه الطريق مهمه، ولكن بالنسبه للدراري الصغار راه الترفيه اهم، وبالتالي ما خصنا نغفلوا حتى شي تفصيل من التفاصيل. وتنتمنى ان الرغبه اللي كاينه في الجميع انها تحقق على ارض الواقع، وان الاخوان كاملين يديروا يد في يد، وانه ان شاء الله مستقبلا وفي المستقبل القريب جدا نشوفوا مركز سميمو ماشي صاعد، وانما يعني يتجلى على ارض الواقع، انه تكون فيه البنيه التحتيه الضروريه، يكون فيه التاهيل الحضاري الضروري، يكون فيه تطهير السائل، يكون فيه جميع المرافق اللي يكون مكون من المكونات ديال المجال الحضاري ديال الاقليم الصوير. نتمناو يعني النجاح للجميع، ونتمناو هذه المبادرات تتكرر وتتكرر حتى تتحقق الاهداف على ارض الواقع. وشكرا. اليوم في إطار الأيام التشخيصية من أجل وضع برنامج عمل الجامعة الممتد على 6 سنوات. اليوم الورشة الثالثة والأخيرة من خلالها تم استدعاء جميع الفاعلين المانحين والفاعلين التنمويين. إذا كما شفتوا اليوم درست ورشة في المستوى المطلوب، وكان تجاوب ومناقشة مع جميع الفاعلين اللي كلهم أكدوا على الاستعداد ديالهم من أجل إنجاح هذا البرنامج، ومن أجل إنجاح إن شاء الله هذه المحطة اللي هي محطة مهمة في برنامج ديال عمل الجامعة ديال سميمو. من خلاله غيتشيلوا مجموعة من المشاريع. هذا كيأكد على أن جميع المانحين على دراية أن مركز جامعة سميمو مركز استقطاب، على اعتبار جامعة سميمو ينضوي إليها مجموعة من الجامعات المجاورة كجامعة ديال عزة وإيمين بليد وطافنا وسيدي أحمد السيح. إذن الكل أكد على الرغبة من أجل
توفير جميع الإمكانيات من أجل إنجاح هذه المشاريع المقترح إنجازها إن شاء الله برسم السنة 2023-2028. اليوم كان لي شرف حضور هذه الورشة اللي نظمها المجلس الجماعي لسميمو، مشكورا أولا على هذا الاجتماع اللي هو نموذجي، واللي من خلاله أولا اطلعنا على المضمون ديال برنامج عمل الجماعة، وكذلك الخلاصات التي يعني انبثقت عن الورشات التي نظمها المجلس في مختلف دوائر الجماعة. وبالتالي هذه المناسبة هي مناسبة أولا للاطلاع على هذه الخلاصات التي توضح بجلاء العمل الجاد الذي قام به المجلس خلال الولاية السابقة، وكذلك أن هذا المجلس يتوفر على رؤية نموذجية في تأهيل الجماعة وجعلها يعني ترقى إلى مستوى الجماعات التي تحقق والتي تقوم بأدوارها سواء الاجتماعية، خدمات القرب، وكذلك الدور التنموي. وكانت مناسبة كذلك لاقتراح مجموعة من الأفكار وكذلك مجموعة من الاقتراحات حول توسيع وكذلك تجويد هذه الوثيقة التي هي بمثابة خريطة الطريق للمجلس الجماعي خلال هذه الولاية الحالية. والجماعة ديال سميمو كما يعلم الجميع فهي جماعة أولا جات في موقع ديالها الاستراتيجي، ثم أنها تتمتع بمؤهلات بشرية ومؤهلات كذلك اقتصادية، وتتوفر على مجموعة من المرافق التي في الواقع نتمنى فقط أن تجويد الخدمات داخل هذه المرافق، خاصة في الجانب المتعلق الجانب الاجتماعي. وكذلك من بين الأمور التي يجب يعني العمل على تحقيقها وهي أن تكون منطقة الأنشطة الاقتصادية، لأن كما تعلمون فشباب هذه الجماعة محتاج إلى فرص عمل، محتاج كذلك إلى أنشطة اقتصادية من أجل يعني الرفع ولا أنه يكون دخل لهذه الساكنة. وبالتالي أنا أعتقد أن التصور الذي أنجزه الأخوات والإخوان في المجلس الجماعي هو تصور يمكن يعني طموح، يقدر أنه يساهم ويطور الأداء ديال الخدمات العمومية، وكذلك وبالطبع بالمشاركة ديال رؤساء المصالح الخارجية، وكذلك بالمساهمة ديال المجالس المنتخبة الأخرى، مجلس الجهة وكذلك المجلس الإقليمي، وبالطبع تحت القيادة ديال السيد عامل الإقليم، اللي تنتمناو كذلك أن هذه البرامج كلها تخرج للوجود بالمساهمة ديال كل هاد المتدخلين. وأنا يعني كبرلماني يعني ممثل ديال الجهة ديال يعني في مجلس جهة مراكش أسفي، سأساهم من موقعي من أجل مساعدة قدر الإمكان المجلس من أجل تحقيق هذه الأهداف التي سطرها في هذا البرنامج ديال العمل اللي تنتمناو له النجاح وتنتمناو له التوفيق. وكنشكروا مجددا على تنظيم هذه الورشة وكذلك هذا التواصل اللي تنتمناو أن جميع الجماعات في الإقليم تحذو حذو هذا المجلس الجماعي. تحياتي.